ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير وبأحسن حال يا رب العالمين. قبل بقى ما ابدأ الفيديو بتاعي، لو انت اول مرة بتشوفيني من خلال الفيديو ده وعجبك الفيديو بتاعي، ما تنسيش تعملي لايك واشتراك في القناة لو بتشوفيني من على اليوتيوب، وتعملي متابعة على البيج لو بتشوفيني من على الفيسبوك. النهارده هنعمل تورتايه اليونيكورن بطريقة سهلة وبسيطة، بأشكال الطبقات القمر، وفي نفس الوقت هنعرف مع بعض هنعملها بمقادير قد ايه وكل حاجة ان شاء الله. اول حاجه كده، انا خبزت الكيكه في، يعني مثلا انا خبزتها الصبح وبدات ان انا احشيها بالليل. المفروض كانت يعني تتعمل تاني يوم، بس انا يعني ما كانش في وقت غير يومين بس، قصدي يوم. فعملتها ب 350 جرام دقيق سبونج واربع بيضات وتلت كوبايه من الميه ومعلقه محسن جل صغيره ومعلقه من الخل، وضربتهم حوالي 10 دقايق لحد ما ضاعف حجمهم وبدأ ان هم ينفشوا كده ويبقى قوام كريمي ماسك نفسه. حطيتهم في حله مقاس 22 وبطنت الحله بورق زبده وحطيتهم في الفرن بياخد حوالي 3 4 ساعه كده على درجه حراره 180. بعد ما خلصتها بغطيها وبسيبها بقى، يا اما اشتغل فيها بالليل لو انا عاملاها الصبح اشتغل فيها بالليل او اشتغل فيها تاني يوم عشان ما تتفرفتش وتتفرد، بس زي ما انا قلت لكم ما كانش عندي وقت. بس حطيت على الخليط، نسيت اقول لكم، مقلعه من الكاكاو عشان هي كانت مطلوبه مني ان هي تبقى من جوه شوكولاته. وبرده حطيت على الكريم شانتيه مقلعه من الكاكاو. اما رحت اجيب الكاكاو ما كانش فيه كاكاو خام اسباني، قال لي فيه كاكاو ماليزي. هو مش غامق بصراحه، ما بيديش اللي هو اللون الغامق، بس طعمه جميل وريحته حلوه قوي. زي ما انتوا شفتوا كده، انا الطبقات مش شارحه نفسها، حاشيه كريم شانتيه. انا حطيت على الكريم شانتيه الخام مقلعه من الكريم باستري ومقلعه من اللبن البودر وحوالي معلقتين او 3 معالق على حسب ما بحس ان السكر بتاع الكيكه مظبوط. انا ما بحبش حاجه تكون مسكره عشان اللي ياكل منها ياكل كده ويشبع. معلقتين 3 على حسب زي ما قلت لكم المذاق اللي انت حباه، وبضرب لحد ما يديني القوام اللي هو ماسك نفسه. احسن حاجه بصراحه في الشتاء ان الكريم شانتيه بيبقى ماسك نفسه كده وحاجه قمر. بس ايه الطبقات شربات خفيف. شربات ده كان يعني انا عاملاه من فتره. هو بحط كوبايه من السكر عليها كوبايتين من الميه وبغليهم، وفي الاخر خالص بحط رشه فانيليا، ولو انت حابه تحطي عصره ليمون حطي، لكن انا ما بحطش بصراحه يعني. وبيقعد عندي في التلاجة شويه حلوين جدا، ما بيحصلوش اي حاجه. انا جلست التورتايه وجلست زي ما انت شفت الطبقه الخفيفه دي الاول، وحطيت بين الطبقات كريسبي وبندق مجروش وصوص شوكولاته. وبحب ان انا احشي الطبقات قوي قوي قوي، بحس كده ايه ان هي كل ما بتاكلي كده بتلاقي طعم معين. فبحب ان انا احشي الطبقات جدا. عملت التجليسه الاولى وحطيتها في التلاجة زي ما انت شفتوا كده، وبدات بقى ان انا اعمل التجليسه التانية اللي هي باللون البينك واللون اللي هو بيبي بلو او الازرق. عملت من تحت، حطيت طبعا نقطه من اللون الازرق، نقطه صغنونه جدا عشان تديني اللون الفاتح ما تغمقش مني، ونقطه صغنونه من اللون الاحمر ادتني اللون اللي هو البينك ده. طبعا الطبقات بتاعه اليونيكورن، انا ممكن اعمل يونيكورن بالعجينة السكر، بس طبعا هيتكلف كتير، وده طبعا كل ده بيبقى عبء على اللي هياخد يعني التورتايه، لانه هيكلف عليه كتير. فانا بحب الطبقات الورق، بتدي الشكل والمنظر وبتبقى شكلها حلو جدا وشيك جدا. ومجرد ان انت بتاخدي مثلا الصورة بتحتفلي وكده وتشيلي بقى الطبر الورق وتبدأي ان انت تقطعي عادي خالص. انا الطبر جبته وطبعته في المكتبة، وبدأت ان انا افرغه برضو قبلها بيوم. افرغه وبحطه في الظهر كده. هو بيجي كده في ورقة اللي هي شبه دوسيه كده، ورق مش ورق، شبه كيس كده. الكيس ده بقطع منه حتت صغنونه وبحطها في ظهر الورقه عشان لما احطها على الكريم شانتيه ما تسحش وما تبوش، خصوصا يعني لو انا اللي هياخدها مني هياخدها مثلا الصبح والاحتفال بالليل، فهتقعد على التورتايه، الورقه هتقعد على التورتايه كتير فممكن تبوظ، ما تديش الشكل اللي انا عايزاه. فبعمل عازل بينها وبين التورتايه يعني الكيس ده. واللي طالباها مني يعني طالبه الحروف دي ان انا احط الحروف متفرقه كده. فحطيت الحروف اللي هي عايزاها بعجينه السكر. عجينه السكر ده انا كنت جايباها اللون ده، يعني مش انا اللي ملونها، هي كانت انا كنت جايباها اللون ده وعندي من فتره، فبصراحه ما اعرفش بقى تمنها يعني ايه بالظبط.
والاشكال بقى اللي هي هتقف دي ما باحطش في ضهرها اي حاجه، لان هي اصلا هتقف. بلزق بس بشمعه كده خلال الشيش طاووق او بدبل فيس او اي حاجه بس، وببدا ان انا احطها بالشكل ده. وبعد ما خلاص بخلص تصوير وبوريكم الشكل النهائي، وببعت الصوره للعميل اللي هو طالبها مني. بشيل العصيان دي وبقوم حطاها، نضفه طبعا العصايه، اقوم حطاهم في كيس تلاجة كده وبعرفهم، اقول لهم حطوها. يحطوها بقى اثناء الاحتفال، لان العلبه مش بتتقفل والاشكال محطوطه، ولو اتقفلت والاشكال محطوطه بتتني وممكن تقع مع النقل وكده. فبحطها في كيس تلاجة كده، واقوم حطاها بدل ما اسيب العلبه مفتوحه تبوظ تتن. الحاجات دي بصور لهم الصوره كامله، واقول لهم بصوا اماكن الحاجات ازاي عشان تحطوها وتظبطوا يعني زي ما انا حطاها. اما الصوره اللي هي بتتحط على التورته دي، فانا حطاها زي ما انا وريتكم، زي ما انا قلت لكم كده، بحط في الظهر بتاع حته كيس صغنون عشان تبقى عازل وما تبوش الورق، وبالشال طبعا وقت التقطيع. وبكده يكون الفيديو بتاعنا انتهى. يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه ولو بحاجه بسيطه، وما تنسوش بقى في اللايك والاشتراك والشير للفيديو. السلام عليكم ورحمه الله.